الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره. الحمد لله الذي لا يخيب من دعا. الحمد لله الذي يكشف ضرنا عند كربنا. الحمد لله الذي لا ينقطع عنا الخيل. الحمد لله الذي يجزي بالصبر فرحا وسلوانا. الحمد لله الذي يجزي بالصبر فرحا وسلوانا. الحمد لله الذي يجزي بالإحسان إحسانا. إلهنا كم من نعمة أنعمت بها علينا كل لك عندها شكرنا. إلهنا ويا من رآنا على المعاصي فلم يفضحنا. سبحان الذي رفع السماوات. سبحان الذي بسط الأرض. سبحانك لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا. اللهم وبالجيم جنة وبالحاء حكمة وبالخاء خيرا. اللهم ارزقنا وبالدال دينا وبالزال ذكرا وبالراء رحمة وبالزاء زهدا. اللهم وبالسين سعادة وبالشين شفاعة. اللهم وبالصاد صبرا. اللهم وبالضاد ضياء. اللهم وبالطاء طهرا. اللهم وبالظاء ظفرا. اللهم ارزقنا بالعين علما وبالغين غنى وبالفاء فهما وبالقاف قوة وبالكاف كرما. اللهم ارزقنا وباللام لباسا من تقى وبالميم مغفرة وبالواء وراء وبالهاء هدى. اللهم انصر المسلمين والمسلمات. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في كل مكان. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في الشام وفي بورما وفي فلسطين وفي العراق وفي كشمير وفي كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم إنا نسألك قبل الموت توبة وعند الموت شهادة وبعد الموت جنة وحريرا. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول أو عمل.
اللهم أجرنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا وأبنائنا وإخواننا وأخواتنا وزوجاتنا وأمهاتنا وجميع المسلمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وفهما كاملا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.